مشاهدينا الكرام، اسعد الله اوقاتكم، مرحبا بكم في عدد جديد من برنامجكم بلاد سبور كان 2021 والذي ياتيكم عبر قناه البلاد. سوف نخصص عدد اليوم طبعا للمنتخب الوطني والدخول في المنافسه ضد سيراليون في المقابله الاولى والتي انتهت بها 0-0، اذا تعادل سلبي لمباراه الجزائر ضد سيراليون. وصفه البعض بالنتيجه المخيبه، والبعض الاخر قال انها مباراة أولى لا تنقص من معنويات أشبال المدرب الوطني جمال بالماضي. طبعا بعد ما تكلمنا مباشرة بعد المباراة والتي انتهت كما أقول ب0 في كل شبكة، نعود إليكم في سهرة اليوم لنتوسع أكثر في الجانب التقني وأمور أخرى. وللتوسع أكثر أعيد مرة أخرى الترحيب بكل من رزقي رمان مدرب المنتخب الوطني لأقل من 17 سنة. عفوا رزقي، مرحبا بك. مساء الخير اخ يزيد، وان شاء الله عندي امسيه ممتعه معكم ان شاء الله. ان شاء الله، هذا ما نتمناه. محلل البرنامج وقناه البلاد زهير جلول، مرحبا بك. اهلا بك سي يزيد. نشكرك على حضورك معنا. الاعلامي نزيم بصول صاحب الخبره الطويله في مرحبا بك. مساء الخير يزيد. خبره طويله لي يقول عندي 50 سنه. شكرا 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 على حضورك معنا. صحفي بقناه البلاد جلال يعيش، مرحبا بك. مرحبا يزيد، والله كي قلت عنده خبره طويله غادي نقول لك الصديق الحميم لاحمد احمد. وي الرئيس السابق للاتحاد الافريقي لكره القدم. هنا السبه تاعو وقيلا سي فرصه يقول لك عنده الخبره. هاي الخبره اللي رانا نتكلموا عليها. يتواصل معنا طبعا مباشره من باريس الاعلامي الجزائري محمد الوضاحي بقنوات بين سبور القطريه. مرحبا بك محمد. مرحبا بكم جميعا. نزيم سبيتنا انا وزهير سون فير اتونسيون. نعم سبيتنا انا وزهير سون فير اتونسيون. اوه شيء كبير هذا. ايوي تقول له انت عندي اقل خبره طويله في افريقيا، تقول شي عندي 50 سنه. انا وزهير عندنا 50 سنه، صافي دير بلي رانا دي فيو. في الميدان. مرحبا بك اذا محمد. حتكون معنا طبعا طوال البرنامج. حنتوسع اكثر فيما يخص مباراه اليوم والتي انتهت بتعادل سلبي بين منتخب سيراليون والمنتخب الجزائري. عندي سؤال قبل ما نبداو في الحصه. هذا الطرف اليوم عن الجهه اليمنى اعلاميا ما فين تواجدوا في المنافسات في الكاف، ما فين يتنقلوا الى البلدان اللي تحتضن كاس افريقيا. هاد الاثنين اليوم حاضرين معنا في البلاطو. معاقبين يروحوا بعد الاعتداءات. انا عندي ان اكسبليكاسيون كتدفعت. انا ما حبيتش نغير في الشيء اللي قمت به في 2019. العدد تاعك رحت في الدور الثاني. رحت الدور الثاني لانه كانوا لغاو لي الاعتماد هذاك الوقت. قلت هذا العام هذا ثاني نروح الدور الثاني بالك تخلص بنفس الشكل. وانت انا عندي دار حل. راه غير بالعقل، انا ما عطونيش اعتماد، تولي ريفوزي. علاش راح تكون معنا ان شاء الله في البرنامج حتى شكروني. هذه نقطه يزيد نقدروا نكملوا. جوستومون كنت وعدتكم مع بدايه البرنامج في قبل مباراه سيراليون كنا تكلمنا على المنتخب الوطني وتكلمنا كذلك على الصحفيين يتعرضوا الى اعتداء. محمد مدابيه تدخل كذلك في هذه النقطه. اذا كان ممكن المخرج فقط نعود نولي الى ما تم برمجته قبل بدايه المباراه، وكنا حنتكلم على الصحفيين يتعرضوا الى اعتداء جلال. طبعا نندد بهذا التصرف، ولو انه افريقيا قاره ديالنا والكاميرون بلادنا كذلك، لانه ماشي هذا السبب اللي راح خلينا نقولوا نعم هذه هي افريقيا وهذا هو ربما سوء التنظيم وشيء من هذا القبيل، الى انه نندد بهذا التصرف المنعزل بمدينه دوالا الكاميرونيه. حقيقه نندد. وبالامس كنت تحدثت مع احد الصحفيين اللي اعتدوا عليه في الكاميرون، هو اسماعيل محمد مقرن من جريده كومبيتيسيون. هو الصحفي اللي اعتدي عليه جسديا، كانت عنده ضربتين سكين في كان تعرض الى اعتداء خطير وكان نهب من الاموال تاعو كل لي فري ديميسيون، التكاليف. نتكلم على 3000 اورو، على 3000 اكثر من 3000 اورو يعني نهبت منه. الهاتف النقال تاعو كذلك الجواز سفر. وكنت حدثت معه بالامس، نشكره من هذا المنبر رئيس الجمهوريه اللي طمأن على الصحفيين وتكلم مع رئيس الاتحاد. وبالامس كانت زياره لرئيس الاتحاد الجزائري وكذلك سفير الجزائر بالكاميرون
الكاميرون لفندق تاع هاد الصحفيين، وكان تكلم وزير الشؤون الخارجيه السيد رمضان عمامره، تكلم مباشره مع الصحفي وطمأن عليه واكد له انه السفاره الجزائريه بالكاميرون راح يعني تتكفل بالوضعيه تاعو. نقولوا انه الصحفي هذا صحفي مخضرم، لانه البعض يتكلم شفنا راح نشوفوا الان في الوثيقه انه المنظمه تاع الكوكان، يعني التنظيم تاع الكاس افريقيا في الكاميرون، تكلم على هذه الحادثه وقال انه الاتحاد الافريقي اللي يندد، الاتحاد الافريقي يندد وكان صامويل ايتو ندد، ولكن الكوكان يعني المنظمه تاع تنظيم عندنا الوثيقه في تاع كاس افريقيا قالت انه ندت بهايلك، يعني ندت بالحادثه، ولكن قالت انه هاد الصحفيين الجزائريين ايزون اونفران لي ديسبوزيسيون تاع دو سيكوريتي والكاي دي شارج. قال لك لانه هذه المنظمه اعطت ليستا ولا نقولوا مجموعه من الفنادق التي سيروحوا لها الصحفيين، وهاد الصحفيين قال لك ما راحوش الفنادق اللي كانت معتمده من الكاف، ولكن يسمحوا لهذه المنظمه هذه انه الى انت تنظم كاس افريقيا في بلد تاعك وما تقدرش توفر لا سيكوريتي الامن والامان للضيوف تاعك في هذا البلد، يعني ما تنظمش. هذا البيان كان سقطه. ونزيد اكد لك انا تكلمت مع الصحفي هذاك، قال لك انه لي زوتيل اللي وفرتهم هذه المنظمه هذه غاليين بزاف على الصحفيين هذوما. الصحفيين راحوا شافوا باش تفرض على الصحفي، ما تقدرش تفرض عليه. يا شوف محمد، يمكنك انك تدخل في اي لحظه. ربما احنا نتكلم اليوم بصفتي ممثل للصحفيين الجزائريين في القاره الافريقيه، باسكو شوي مومبر دو بي اس افريك، وكن يعني كان فيه بيان تاع جمعيه يقول لك على الخبره ما يعجبكش الحال. واش هذا 51 دونك قلت لك كان فيه بيان تاع المنظمه الصحفيين الرياضيين لا جي اس اللي هي من خارطه لاي بي اس، عملنا بيان واتصلنا بالاتحاد الدولي للصحافه الرياضيه اللي حتى هو يعني عاود نقل المعلومه واتصل بالكاف، وبعدين كان فيه يعني بيان تاع الكاف، ونشوفوا اليوم باللي ربما فيه خلاف بين الكاف والكوكان. الكوكان يعني هو كما يقول لك الاورغان غوفرنمونتال اللي يترأسه الوزير الرياضه الكاميروني، اللي هو يحاول انه يبرر الاشياء اللي صارت ويرونفوا لا بال للصحفيين، مثل واش كان يقول جلال دوكا. اتصلنا بالصحفيين لما يقول لك واش مكتوب، يقول لك انت خرجت من المنطقه الخضراء بين قوسين، زعما يقول لك ان نقول لك هم لك لي زوتيل انت تروح فيهم كصحفي. في لي زيفينمون ولا لي تورنوا ماجور كيكونوا فيه فنادق مخصصه للصحفيين، يكون فيه يعني دي نيغوسياسيون مع الكوكان ولا اللجنه المنظمه باش يعني الاسعار تكون مدروسه سبيسيالمون لي ميديا. اليوم الكوكان هذا شيء معقول، هذا شيء معقول. في قطر كان فيه يعني 3 فنادق مخصصين للصحفيين، وين ما كانش يتكلف لك نفس الشيء كفندق عادي. القائمه اللي يحكيوا عليها في البيان تاع اللجنه المنظمه يعطي لك قائمه الفنادق كما يقول لك فيل بار فيل، ويقول لك هذا الفندق ريزيرفي ماشي الميديا، يقول لك للمنتخبات. معناها حتى ولا تروح انت تدفع تقول لهم انا مش صحفي، انا زعما شعبي، نحن نقول لك ما تقدرش، هذايا مخصص للمنتخبات. في دوالا كان فيه فندق اخر مخصص للكاف، يعني ما تقدرش تروح ليه ثانيك، ويبقاو 2-3 زوتيل اللي يقول لك باللي في حاله ما اذا الفريق ما يحبش يكون في الفندق الف يروح للفندق با، يقدر يديه، واذا دخل الفريق فيه انت ما تروحش، ما كاش خيار. كي تروح من بعد تشوف القائمه كما قال لك 200 اورو الليله. سامح لي، في قطر ساكوتي باسا صح، في قطر كان يعني فيه اسعار مدروسه. اليوم تتعاود ترمي الكره باش يعني تحصلها في لي جورناليست، وكما قلنا جورناليست ما تقدرش تغلق عليه حتى في المناطق، يعني كما يقول لك جورناليست دو غير ما يقولهمش ما تروحش لهذه المنطقه. هو كما يقول لك صافي بارتي دو ترافاي تاع الصحافه. اضافه صغيره لما تكلمت مع الصحفي اسماعيل، الاضافه صغيره انه قال لي لما دخلنا الفندق ما يتهمش الناس الفندق، قال لي لما كنا ندخل الفندق يوميا كان بروجيكتور في الليل شاعل امام الفندق، قال لي هذاك النهار اعتدوا عليهم، هذاك البروجيكتور الاناره كانت طافيه. قال لي يعني طرح السؤال انه هل محمد ما هو تعليقكم على هذا الاعتداء، وما هو تعليقكم كذلك على هذا البيان الذي يراه جل الاعلاميين الجزائريين يعتبروه كسقطه بعد الحدث طبعا من اعتداءات على زملائنا الصحفيين بمدينه دوالا الكاميرونيه؟
في البداية يزيد طبعا تضامن كامل مع الزملاء الصحفيين اللي المفروض أن مهمتهم هي تغطية تظاهرة رياضية وليست الوجود في مثل هذه الظروف وهذه الحالة التي عاشوها. أتضامن معهم طبعا، نتمنى لهم السلامة وإن شاء الله يرجعون سالمين غانمين إن شاء الله، ويكونوا يفرحونا بالنجمة الثانية إن شاء الله، الثالثة عفوا. كاين عدة نقاط تظل على كل حال. أنا بالنسبة لي أعتقد بأن لو حكينا على الموضوع كامل، أعتقد بأن إصرار الكاميرون على تنظيم هذه النسخة حاليا في هذه الظروف وهذه الفترة مغامرة غير محسوبة. هذا رأيي أحتفظ به لنفسه، قد يشاطرني الرأي البعض وقد يختلف معي، ولكن الظروف في الكاميرون أعرف جيدا بأنها ليست مواتية لتنظيم حدث مثل هذا، سواء على المستوى التنظيمي، على المستوى اللوجستي، أو حتى على المستوى الأمني. الشيء الإيجابي الذي خرج من هذه الحادثة هو ردة الفعل القوية من جميع الهيئات، سواء الاتحاد الافريقي لكرة القدم، سواء الاتحاد الكاميروني لكرة القدم. صح. الحركة وردة الفعل الهيئات الجزائرية لم نتعود عليها على كل حال سابقا. هذه المرة نرفع القبعة للجميع، سواء لوزارة الخارجية، رئاسة الجمهورية، السفارة الجزائرية في الكاميرون. الوقفة التي وقفها هؤلاء جميعا مع الصحفيين أعتقد بأنها على المستوى النفسي لها وقع ولها وزن كبير. بالنسبة للجنة التنظيم، هي من حقها أنها تقول بأنه يجب الإقامة في الفنادق التي يتم تحديدها، ولكن كما قال الزميل والأخ نزيم، المفروض أن حتى هذه الفنادق يجب أن تكون لها اتفاقيات وأيضا أسعار مدروسة للهيئات الإعلامية التي تقيم فيها، ولذلك يكون الأمر والعملية تكون سهلة بالنسبة لهؤلاء من أجل الإقامة في هذه الفنادق. الخطأ هو ليس الخطأ في الحديث عن ضرورة التواجد في هذه الفنادق، ولكن ما قامت به هذه اللجنة من أجل تسهيل الإقامة في هذه الفنادق التي تم تحديدها، وهذا هو السؤال الكبير الذي يطرح. أنا فقط أوجه نداء للمسؤولين والقائمين على وسائل الإعلام الجزائرية أن لا ينظروا كثيرا إلى الميزانيات ويهتموا أكثر بأرواح الصحفيين وبسلامتهم، وأيضا بتكفل بهم بطريقة تكون لائقة وتليق أيضا بوجه الإعلاميين الجزائريين، لأنه في بعض الحالات الزملاء يعانون الكثير من أجل اقتصاد بعض الدولارات أو بعض اليوروات. صح، وهذا هو الأهم طبعا. العودة بسلامة هو المهم في كل هذا، وطبعا لا نريد أمور أخرى مثل هذه في القارة الإفريقية بصورة عامة وفي الكاميرون طبعا بصورة خاصة. حبينا نخصوا هذا الجزء للإعلاميين ومدى معاناة الإعلاميين في القارة الإفريقية، ولكن يلا خليني نتوسع معك ما دام أنك اليوم متواجد معنا، وهذا طبعا يعتبر شيء إيجابي لنا وللقناة. طبعا ما هو تعليقكم على إن أردت الإجابة طبعا ولو أنه نحرجك نوعا ما هو تعليقكم عن مثل ما نشاهد مؤخرا من تهجمات على المنتخب الوطني وعلى الجزائر بصورة عامة، وعن ربما مختلف الكلام الذي يقال من هنا ومن هناك بين مختلف الزملاء إن صح التعبير في المهنة ومختلف المحللين في مختلف البلدان العربية خاصة. الشيء هذا اللي راهو كل يوم يتنامى مع مرور الأيام. شوف والله عيب اننا نوصل لهذه المرحله. مش عارف، هذه موضه جديده خرجت في الاونه الاخيره خصوصا بعد كاس العرب. صحفي يعلق، الاخر يردون على المباشر، وفي سواء في التعليق سواء في الحديث العام. ولكن في النهايه اعتقد بان الموضوع برمته فيه إسفاف كثير. الآن صار المنتخب الجزائري ربما يحرج قليلا بعض الأبواق وبعض الوجوه. صار رد فيه ثأر كثير وفيه شعور ومشاعر يعني
مبيتة، وكأن الجميع كان فقط ينافقنا ويتحدثوا عنا بالجيد بطريقة لم تكن طبيعية وتلقائية، حتى أن البعض يدخل في متاهات المنتخب الجزائري منفوخ اعلاميا. اي المنتخب الجزائري منفوخ اعلاميا يا اخي؟ هذا منتخب حقق 34 انتصار في القاره الافريقيه وفي العالم، بات على بعد 3 مباريات من تحقيق الرقم العالمي، منتخب فايز بكاس افريقيا، منتخب حقق كاس العرب. جيت تقول لي انت منتخب منفوخ اعلاميا؟ انت اللي ماكش اعلامي، ما تعرف ولا شيء في الاعلام، بيني بينك صدقني. هذه الامور اللي هي اللي تخلي الانسان انه يعني يخرج عن طوعه. عندما يكون الانتقاد ليس في محله، عندما يكون الانتقاد بطريقه مبيته، عندما يكون الانتقاد غير منطقي، عندما يصير فيه اسفاف وفيه نزول الى الحضيض في النقد. لذلك انا دائما احبذ ان انأى بنفسي عن هذه الامور، لانني عندما انطلق اتجاوز حدودي، ولذلك افضل ان ابقى هنا. ولكن الأكيد أننا وصلنا وبلغنا مرحلة من الإسفاف يجب أن يتداركها الزملاء أولا، سواء الزملاء في الجزائر أو خارج الجزائر، ونتداركها جميعا، ويكون عندنا واحد يفكر بعقله ويرى بأن هذه مجرد كرة، وما نقوله أحيانا قد يجر إلينا خيبات وقد يجر إلينا مشاكل كبيرة تصل إلى العلاقات بين الشعوب وإلى العلاقات الدبلوماسية. فرجاء الهدوء ورجاء الحديث بتريث، رجاء النقد بعقلانية. ومن يجد نفسه أنه يعتقد بأن لديه يعني أفكار مسبقة ولديه أيضا بعض الأحكام على الغير، الافضل انه يبقى صامتا ولا يدخل في هذه الصراعات. أن يكون هذا الجزء الاول قبل ما نروح مباشره للاشهار. اردنا ان يكون مخصص للمجال الاعلامي. لديكم دقيقتين كل من نزيم بصول وجلال يعيش حتى نروح الى فاصل، وبعدها في الجزء الثاني لانه احنا نربط الاتصال باللاعب الدولي السابق نور الدين قريش على ما اظن. بونسوار كوتش. Je sais pas s'il est déjà. Oui, bonsoir à vous. Bonsoir Nourdine, bonsoir coach. Bonsoir à vous. Merci déjà pour votre disponibilité. On parle du journalisme, mais c'est pas grave. On va enchaîner sur le côté technique. Je pense que vous avez regardé le match aujourd'hui. Est-ce qu'on peut avoir votre analyse concernant le match d'aujourd'hui contre le Sierra Leone? Bah déjà, ce que je peux dire, c'est que déjà parce que j'ai joué pas mal de CAN, et défendre un titre, c'est plus difficile que de le gagner. D'accord? Je vous entends mal. Non, je vous écoute, on vous écoute, coach. Ah, d'accord. Et à l'heure actuelle, et maintenant, dans les CAN, il n'y a plus de petites équipes. Et en plus, au Cameroun, que je connais très bien, il y a un taux d'humidité qui est de 70%, avec une chaleur de 33 degrés, à perturber nos joueurs. Voilà. Mais on sait très bien que l'équipe d'Algérie est l'équipe à battre, et ça, il ne faut pas l'oublier. Par contre, on n'a pas été bon dans l'animation offensive, qui était une de nos qualités. On a manqué de précision devant le but, mais à l'arrivée, ce match nul, ce n'est qu'un match nul, ce n'est pas une défaite. Voilà. Effectivement, je pense que c'est pas une défaite. Il n'y a pas le feu مع المنتخب الوطني. الكوتش يقول طبعا انه لم نكن جيدين من ناحيه ربما الهجوميه، يتكلم على الحراره وكذلك نسبه الرطوبه العاليه جدا في افريقيا. Bon coach, on va passer justement un passage publicitaire. Merci bien de rester avec nous et on reviendra juste après la pub Inch'Allah. Très bien, Inch'Allah, merci. Merci coach. Donc سوف نعقب على ما قاله محمد الوضاحي من الجانب التقني. هذه هي ربما الحصص وين فيه مختلف التدخلات، وانا سعيد جدا بمختلف هكذا اراء. راح مباشره الى فاصل وبعدها سنواصل. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في الجزء الثاني من برنامجكم بلاد سبور كان 2021. طبعا زائد واحد دائما نشرح هذا زائد واحد ما هو، لانه كاس افريقيا كانت مبرمجه السنه الماضيه وتم تاخيرها الى سنه 2022، وطبعا بقات بصفه 2021. في الجزء الاول تكلمنا على الجانب الاعلامي كثيرا وما تعرض اليه زملائنا طبعا في
بمدينه دوالا الكاميرونيه. كنا ربطنا اتصال مع محمد الوضاح اللي يبقى معنا طوال البرنامج، صحفي بقناه بين سبورت القطريه، وكذلك كنا ربطنا اتصال كذلك مع السيد نور الدين قريشي الذي تكلم وحلل مباراه اليوم الخاصه بالمنتخب الوطني ضد سيراليون والتي انتهت بصفر مقابل صفر. جلال قريشي معنا مباشره من فرنسا مرة أخرى. Rebonsoir coach. Je pense que Jalal et aussi nos amis, que ce soit techniciens ou journalistes, ils ont d'autres questions. Et on commence par Jalal Yaïch. Alors, coach, bonsoir. Moi, ma question, c'est qu'on sait que vous étiez en 2014 avec Vahid Alilodzic. Vous avez quelques joueurs de cette équipe, de l'équipe nationale qui étaient à cette époque-là avec vous, surtout Riyad Mahrez, c'était un joueur en devenir à cette époque-là. Comment vous avez vécu son apogée en équipe nationale? Et maintenant, c'est le capitaine, c'est le leader de cette équipe. Ah ben oui, parce que moi j'ai la fierté d'avoir été le chercher en Angleterre à 4-5 mois du mondial. J'ai été voir deux joueurs, Belkalem et Fegouli, et non pas Fegouli, et comment dirais-je, je ne sais plus qui, et j'ai vu Mahrez, et Mahrez à l'heure actuelle, il a eu une très grande expérience maintenant. Je pense qu'il va faire partie des 5 meilleurs joueurs au monde. Et j'en suis content pour lui. Moi, ce que j'ai vu aujourd'hui, c'est surtout le positionnement en 4-3-3 de Slimani. Slimani est un joueur qui adore jouer avec des joueurs sur les côtés. Et on n'a pas eu assez de centre pour Slimani. Slimani, c'est un joueur qui aime bien couper au premier poteau, jouer de la tête, marquer des buts de la tête, mais manque de chance. On a manqué de justesse devant le but et ça, c'est pas tellement grave dans la mesure où ce n'est qu'un match nul. Et en faisant 0 à la mi-temps, on a donné confiance à l'adversaire. Coach, est-ce qu'il y a lieu à s'inquiéter pour l'équipe nationale, surtout pour le prochain match face à la Guinée équatoriale? Est-ce qu'on peut savoir déjà votre lecture? Est-ce qu'il y a lieu à s'inquiéter pour cette équipe, quoi? Non, il n'y a pas à s'inquiéter. Pourquoi? Parce que le premier match d'un groupe est toujours difficile pour entrer dans le vif du sujet. Donc, Belmadi va avoir des enseignements à faire ou à corriger. Mais au moins, quand on regarde, il y a beaucoup d'équipes qui ont mal débuté aussi la compétition. Comme je vous ai dit tout à l'heure, il y a eu le Covid, la préparation physique, il y a eu la chaleur, l'humidité. C'est des choses qu'on n'aime pas trop avoir. Et on avait en face de nous une équipe qui ne voulait pas prendre de but et qui a tout fait pour bien défendre. Et elle l'a fait. Ce que je pourrais dire aussi, c'est que je pense qu'en deuxième mi-temps, on a été mieux. On a été mieux en deuxième mi-temps dans la mesure où on a eu quand même une dizaine de fois pour marquer des buts. Surtout Brahimi qui a eu 2 possibilités de marquer à 10-15 mètres. Donc moi, je ne me fais pas de soucis. L'équipe d'Algérie a un potentiel pour aller au bout. Mais par contre, moi, je pense toujours qu'une CAN est très, très, très difficile à jouer. C'est plus facile de jouer une Coupe du Monde qu'une CAN. Voilà, ça c'est mon sentiment. On vous remercie, coach, pour votre disponibilité. نتمنى ان شاء الله التوفيق للمنتخب الوطني. شكرا جزيلا لك سيد قريشي على الوقت اللي خصته هنا. طبعا الكوتش يقول انه لا خوف على المنتخب الوطني في المباراه الثانيه، ويقول على انه جمال بالماضي لديه كل الامكانيات والاسلحه من اجل العوده بقوه في المنافسه. نذكر انه زميل محمد الوضاحي راح يكون دائما معنا مباشره من باريس. ما نسيتكمش فيما يخص، نحيت لكم دقيقتين طبعا فيما يخص الجانب الاعلامي والاعلاميين، ولو انه رجعنا التراديسيونيل تاعنا برك. انتمي الى الجانب الاعلامي اكثر من الجانب التقني. ما 19 دقيقه كما مقابله الجزائر وقطر. واش رايك في الكلام اللي قالوا زهير جلول بيان سور السيد نور الدين قريشي؟ نشكره على رحابه صدره طبعا والوقت اللي خصته لنا. وقبل ما نسمع كلامك ونروح مباشره الى ما قاله الكوتش جمال بالماضي، تفضل.
والله شوف الى غيزون واش قال هو على حق، لان اليوم نقول لا خوف على المنتخب، سا سي با اون ديفات، سي ان ماتش نول على طعم كما يقول لك الهزيمه، ولكن سي ان ماتش لازم نعطوا له القيمه تاعو. القيمه تاعو منين هي؟ يفو تيغي دي زونسينيومون كما قلتها من قبل وزاد اكدها سي قريشي، ستادير اون فا كوريجي سيرتان لاكون. زاد قال كلمه اللي عجبتني، فراز اللي عجبتني، سي تري ديفيسيل دو ديفوندر ان تيتر كو دو غانيي، اي سا سي امبورتون، عنده حق، لان اليوم انت عندما تروح انت قريشي ايه بيان سور على مونديال لعب المونديال ودرب في ايه على كل حال. نو سي دير سكو جو فولي دير، ستادير il a bien résumé. ريغول بيان سور بيان سور. وقال كاس عالم بالك اقل صعوبه من كاس افريقيا، قال صح. ايه صح. دونك نو انا واش حبيت نقول لك اللي بلي يفو با الارمي لي شو، احنا ما لازمش خلاص اليوم سي كوم سي، انا قلتها خاصه في لي ديبي تاعنا، قلت يفو با نحكموا على المنتخبات ماشي غير الجزائر، كل المنتخبات في المباراه الاولى، لان الامور والمعطيات كلها راح تتغير في المستقبل. رزقي شوف صحيح اننا كنا من ناحيه on avait un problème dans l'animation offensive donc on l'a tous constaté، ماشي ب 90 دقيقه في الاواخر في البدايه على كل حال، ولكن كي تعاود تشوف توزن كاع المباريات والفرق نقولوا يعني المنتخبات اللي راهي مرشحه كما يقولوا على غرار الفريق الكاميروني ولا السنغالي، وحنايا على كل حال لعبنا لحد الان شفنا البدايات الصعبه اليوم للمنتخب المصري ضد نيجيريا. زيد حاجه اخرى من الناحيه الهجوميه نظن نقول المنتخب الوحيد اللي خلق فرص كثيره عكس المنتخب الغاني والمنتخب الكاميروني، يعني خلقنا فرص كثيره وكان عندنا بروبليم في تجسيد الفرص هذو. دونك نقدر نقول باللي كي نعاود نقارن يعني من ناحيه التعداد ومن ناحيه الموهبه، نقدر نقول لك باللي الموهبه راهي من جانبنا اكثر من الفرق الاخرى. الفريق السنغالي سجل عن طريق ضربه جزاء وما خلقش فرص يعني صحيحه، ما كانش فرق صحيحه. نفس الشيء الفريق الكاميروني، ولكن الفريق تاعنا شفنا باللي كانوا توغلات، كان عامل فردي، كانت يعني كان خاصنا بك دي فوا لا موفيز ديسيزيون كيما تكلمت عن قبيله بعد المباراه، ان دي فوا لا موفيز ديسيزيون، لا موفيز الموفي شوا والتسرع نوعا ما اللي كنا نحوسوا على الهدف في اقرب وقت، هذاك اللي نوعا ما خلانا نخفقوا في هذه المباراه. محمد، ما هو تعليقكم على ما صرح به قريشي؟ وطبعا بصفه عامه بعد ما تكلمنا بعد المباراه عن المنتخب الوطني، جو بونس كو يا دوتر اناليز فيما يخص هذه المباراه. شوف يزيد، بالنسبه لنور الدين يعرف جيدا افريقيا ويعرف ادغال افريقيا، ومثل ما كنت انا اشدد في كل مره نتكلم على هذا الموضوع بان القاره الافريقيه راهي مهمه صعبه ومعقده جدا للاعبين، خصوصا لاعبي شمال افريقيا المغرب العربي. المهمه ستكون معقده بالتاكيد، اضافه الى ذلك انك انت هدف لكل المنتخبات المشاركه، الجميع يريد الفوز عليك، ليس لانك فقط حامل اللقب ولكن ايضا لانك تحمل رقم مهم جدا والجميع يريد ان يقف في وجهك. هذا اضافه الى الضغط الموجود اصلا على كاهل اللاعبين. تصريحات المدرب جمال بالماضي بعد المباراه بانه يتحمل مسؤوليه هذه النتيجه ومسؤوليه الخيارات، هذا الكلام لا ياتي من عدم يزيد. هذا المدرب يريد ان ياخذ كل شيء على عاتقه، هو يريد ان يبعد لاعبيه عن هذا الضغط، يريد ان يبعد لاعبيه عن النقد، ويريد ايضا ان يبتعد عن الحديث الشخصي وشخصنة الحديث حول اللاعبين، سواء كان ابراهيمي سواء كان فيغولي سواء سليماني بن نجاح. لا يريد ان يدخل في التقييمات الفرديه للاعبين حتى يبعد الضغط عنهم وحتى يبقيهم في البوتقه التي يوجدون فيها. نور الدين يعرف جيدا بان مسابقه كاس عالم اسهل من مسابقه كاس افريقيا. اولا كاس عالم لأنك تلعب في ظروف تختلف تماما، الملاعب تكون مختلفة، ظروف الإقامة تكون مختلفة، الظروف الإمكانيات اللوجستية تختلف تماما، والأهداف أيضا تكون أقل مما أنت عليه في مسابقة كأس أفريقيا. يكفي أن ملعب مثل الذي أقيمت فيه اليوم المواجهة، هذا ملعب المفروض
لا يتم اعتماده في مسابقه مثل كاس افريقيا لكره القدم. صح. الان افتح انا فقط مزدوج اذا كان ممكن او مزدوجين اذا سامحني فقط ممكن. سامحني ممكن ولكن الاتحاد الافريقي لكره القدم محمد ممكن انه نفتح طبعا دي جيومي، ولكن خليني نسمع راي الناخب الوطني جمال بالماضي في الندوه الصحفيه حتى نتوسع اكثر، حتى تكون عندنا اكثر معلومات طبعا من اجل الحديث الجيد من الجانب التقني وكل ما شابه ذلك في مباراه اليوم. Il est facile, après un match, effectivement, de se dire on aurait pu opter pour d'autres joueurs, une autre option tactique peut-être, un autre système. Je vais dire que c'est un peu plus compliqué que ça. On a un adversaire qui est là, qui est très fort physiquement. On a dû voir vraiment des joueurs athlétiques. Habitué à jouer dans ces conditions. Il faut savoir qu'aujourd'hui, contrairement à il y a 2 jours, il faisait très très chaud, très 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 humide. Donc pour une équipe qui est organisée de manière à laisser peu d'espace et en vous laissant le ballon, ou bien en n'ayant pas la possibilité de garder le ballon, il est très difficile justement de cette équipe qui est censée manœuvrer, cette équipe censée trouver les bons espaces, trouver les situations, d'aller dans le sens du but et puis casser des lignes. C'est toujours très difficile, très très difficile. Si en plus de ça, il y en a un adversaire bien organisé, les conditions climatiques, les aidants, ça va toujours à leur avantage. L'équipe qui essaye de créer des situations offensives puise plus dans leur plus d'énergie et voilà. Après une équipe malheureuse du Sierra Leone, une équipe qui était tant qu'elle n'avait pas encaissé de but, et ça on connaît ce cas de figure, et ben ça lui donne encore plus de force, plus de courage, plus envie de défendre et de courir. إذا كانت هذه تصريحات الناخب الوطني مباشرة بعد اللقاء، قراءة طبعا في ما صرح به الناخب الوطني. نبدأ بك جلال، والكل ربما سانديبا اوفر، الكل لديه ربما فرصة التدخل في هذا النقاش. اولا نتكلم على ملامح المدرب سيد جمال بالماضي. اليوم شفناه بعد هذه المباراة ان بو كريسبي، شفناه شوية كان ماشي عوايده بعد فوز غاضب نوعا ما، ونظن انه لما يعاود راح يولي مع اللاعبين، لما ولاو الفندق مع اللاعبين راح تكون عنده كلام اخر مع اللاعبين. جمال بالماضي نعرفوا الي بيرفكسيونيست جمال بالماضي، يحب النتيجه ويحب الفوز. ولاش نقول انه كلام تاعو واش كنا نتكلموا في الحصه اللي قالوا في الندوه انه الفريق السيراليوني كان منظم دفاعيا، والمنتخب الوطني الجزائري ما عرفش كيفاش يعني يكسر هذه المنظومه الدفاعيه ويلقى الخلل باش يسجلوا الهدف. ونظن انه كذلك قال فالي جوي دون لي انترفال وكذلك اليوم الحارس تاع سيراليون قدم مباراه وين بالك في حياته ما حش يخرج مباراه يخرجها اليوم. هذا هو اللي خلى المنتخب الوطني ما يقدرش يفوز. حارس في عمره 34 سنه، اتونسيون 34 سنه. احنا لما نتكلم على رئيس مبولحي تحس انه انتهى رئيس مبولحي. لعب في فريق ايست اند ليونز، ما نعرفوش هذا ربما في الدوري المحلي ولا، دونك خرج مباراه كبيره. سي فري كو الناخب الوطني يعاود ولا اوسي الحراره، للرطوبه، لارضيه الميدان. ولكن جي اون كاستيون، تشوفش انه كانه لاعبين المنتخب الوطني اصبحت عندهم ماشي حجه، ولكن سو لو بلون مورال لما يشوفوا ملعب ما راهوش بهذاك المستوى اللي تعودوا يلعبوا فيه، ربما يكون بعض اللاعبين يطيح لهم المورال وين على بالهم مش يخرج ماتش كيما يحبوا هما. ما يتحلهمش، ولكن القراءه تكون شوف عندما تلعب في الحراره وتلعب رطوبه سا انفلو على لو مورال، سا انفلو على ليطا ديسبري، سا انفلو على لو فيزيك، سا انفلو سورتو على لي ديسيزيون. باسكو شفنا اليوم المباراه لا دانيير باس توجور خلل، لا فينيسيون توجور خلل. لو نديروا قراءه صغيره برك لا ديكلاراسيون تاع بالماضي، قال لك جاسوم مي شوا. واش معناتها؟ معناتها اخطات اي جاسوم، وهذا بالماضي ما راهوش معصوم. اليوم بالماضي نهار كوب دافريك كنا نقولوا بالماضي ما يقول لك اوني توز داريير لوي، واليوم درنا ماتش ما خسرناش توجور بالماضي داريير لوي. مي اي بو فير دي زيرور، مي دي فوا دي زيرور راح يجيبوا لك اشياء
ايفيكتيفمون فيك يجيبوا لك اشياء احسن، لان اليوم اللاعبين واش راح يصرى؟ راح يصرى لهم خلل في راسهم اليوم يقول لك كيفاش حنا هي الكتروشوك اليوم. الكتروشوك يفو كون ريفيان، بس معليش يفو كون ريفيان. زيد ثاني حنا اليوم الجزائر او المنتخب ان ماتش اوفيسيال لا رياليتي دو تيران دائما اكد عليها، سي با كوم ان ماتش اميكال. اليوم تربح الغانا 3-0 6-3 3-0 الدنيا، ولكن اليوم الحقيقه راهي هنا فوق الميدان كما قال وضاحي. تلعب في القاهره وتلعب في قطر وتلعب في الكاميرون، سي تو افي ديفيرون. اليوم الجزائريين اللاعبين خاصه الشبان راح يكتسبوا خبره كبيره، وحتى بالماضي راح يكتسب خبره كبيره، لانه حتى هو راه يتعلم فوق الميدان. قبل المباراه لما سقساوه على جوده الفندق قالوا ما جيناش نديروا السياحه، جينا نلعبوا منافسه. انا زيد بجمله برك الاخيره قلناها من قبل نعاودها. الحمد لله اللي ما خسرناش، الحمد لله. انا نقول لك في هذا المنبر الحمد لله كنا قادرين ننكسي في اي وقت. وقت. تقول الكلام هذا نظرا لما عشتوا انت في 2010 مع المنتخب الوطني واول مباراه ثلاثيه مقابل 0 ضد مع الملاوي. شكون اللي كان احنا نخسروا في المباراه الاولى مع الملاوي 3-0 ولا واحد؟ حتى احنا كنا واقفين وما قدرناش نهضروا. صح والله سي سيريو. اليوم انتم اليوم اللاعبين على ليبوك لعبنا على الوحده، ما لعبناش على الزوج. اليوم لعبنا على الزوج. دونك وزيد نشوف المباراه الثانيه والثالثه راح تكون احسن، لان راح نلعبوا توقيت على 5 ومن بعد نلعبوا على 8. نفس الراي رزقي مع زهير جلول. باللي تفادنا الخساره نو ما نقدرش نلحقوا لهذه الدرجه صراحه. يعني سي فري كو او ديبار بدايه المباراه كانوا بعض الاخطاء من ناحيه الدفاع، من ناحيه سوء التقدير في محور الدفاع، وخاصه من جانب اللاعب عطال وين خفق باش يرجع الكره للمرمى ولا الحارس، ولكن ماشي وين الفريق هذا يعني خلقنا فرص ولا خلق فرص سانحه للتهديف خاصه في الشوط الثاني، بس فينا ولا فرصه هذاك تاع الهدف التسلل. ولكن كان انا الشيء اللي كنت خايف نوعا ما كانوا يلعبوا اكثر على الضربات كيف يقولوا الكوفرون، ضربات ثابته اللي كانت عندهم نوعا ما خطوره في هذا المجال. ولكن من ناحيه اللعب سيطرنا على اللعب، كنا متحكمين في اللعب، ولكن كانت ناقصتنا السرعه في التنفيذ. وهذا يعود كذلك واش قال الاخ جلول، قال باللي سيفريك الحراره والرطوبه تاثر نوعا ما على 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 الذهن تاعنا، وتخليك تفقد نوعا ما لا لوسيديتي، تفقد نوعا ما يعني التفكير الجيد، ويعني تختار احسن حل ممكن. صح. دونك هذه الامور اللي خلت نوعا ما يعني ما كانش عندنا فعاليه في الهجوم، سرعه في التنفيذ، تخطي الخطوط. ولكن كذلك في المقابل كان عندنا فريق منظم صراحه. فريق سيراليون كان فريق منظم من الناحيه الدفاعيه. اون بارلي دو ترانزيسيون في لي كوليس، يافي ترانزيسيون ديفونسيف تري رابيد، ميم لا ترانزيسيون فونسيف، تحول من الحاله الهجوميه للحاله الدفاعيه تاع منتخب سيراليون، الهجوم تحول جيد. ما بتحول تاعهم للهجوم، ما كانوش يهاجموا بعدد كبير، كانوا يهاجموا يعني بلاعبين قلال، هجومات مدروسه. حب يقول باش يتفادى اللعب السريع تاعنا. كان يقعد تقريبا ب6 لاعبين في الدفاع، ما كانش يعني ايش يقولوا كاش يغامر باسكو على بالو الهجوم تاعنا سريع، وخاصه نعرفوا نلعبوا وراء ظهر المدافعين. نظن باللي صعبنا المأموريه. يعني الهدف تاع الفريق سيراليون قال لك ما تلقاش هدف، كان لهم ذلك. يعني كان دفاع متماسك، كان في يومه. سعيد جدا بمستوى الحصه تاع اليوم. علاش لاول مره ما نسمعش المباراه لعبت على جزئيات. هذا التحليل هذا اللي ما لقيتلوش الجزئيات وشنو هي. محمد تبقى معنا طبعا في الجزء الثالث من قاعد يطير كونارات. تبقى معنا محمد والضاحي من فرنسا، تبقى معنا والحضور طبعا في الجزء الثالث. ولكن قبل هذا نروح مباشره نشوف فاصل وبعدها سنواصل. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في الجزء الثالث والاخير من برنامجكم بلاد سبور كان 2021. نورمال مؤخر كما يقولوا لي. الحضور طبعا نحيي نحييكم رزقي رمان، وكذلك محلل البرنامج زهير جلول، والاعلامي طبعا نزيم الصول الجدلي يعيش، ومن فرنسا الاعلامي محمد الوضاحي اللي حيتواصل معنا اليوم طيله اليوم. دونك نحييكم كونكور يوم. جو سي كي لا فاكتور راح تكون غاليه على
كل حال على كل حال اغتنى توضيحات مع نهايه البرنامج ان شاء الله. سمو تكلمنا على جمال بلماضي، ولكن زميلتنا المتالق في الكاميرون كان ارسل لنا تصريحات كل من بغداد بونجاح ورامي بن سبعيني مباشره بعد اللقاء. راح نشوف واش قالوا واش علقوا على مباراه اليوم، ولنا عوده جوست ابخي سا. On va bien préparer ça. C'est que ça va pas être facile. Et voilà, on va voir ça avec le coach. رامي واش ما مشاش اليوم اكزاكتومون؟ اسكو المناخ الكليما جوي صونغو اليوم واش ما مشاش؟ الكارديان تاعهم اللي مشى بزاف. لا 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 الماتش كان صعيب، كان على بالنا بلي الماتش حيكون صعيب. زيد شويه سخانه بزاف، التينا ما يساعدش، مي بون on va pas trouver d'excuses. On n'a pas été très tueurs devant les buts. إذا كانت هكذا تعليقات لاعبي المنتخب الوطني اللي مرة أخرى يتكلموا على الحرارة العزيمة، يتكلموا على أرضية الميدان، يقولوا ما راهيش حجة على كل حال، ولكن يصرون ربما يؤكدون على أنهم على أتم الاستعداد من أجل الفوز في المباراة القادمة إن شاء الله. اليوم كما يقول لك الفريق اللي دو مور صافي كو كان عندك ان جوكر راك حركته، فقدنا نقطتين ما خسرناش المقابله، لكن مره اخرى كما نقول لك سير لو كونتوني تاع المقابله سي سي با ان تورنوا وين لازم تاخذ دي بوان. الاداء تاع الفريق شفنا باللي تحسن بين الشوط الاول والشوط الثاني، شفنا لا بوسيسيون لو نومبر دوكازيون لي تير كادري، حسب لي المدرب كلش يعني ايتي سوبيريور على ليكيب تاع سيراليون. اليوم نظن انه الفريق الوطني منذ بالك الاشهر الاخيره عنده هذا بالك كما يقول لك المشكل انه موش ويقولها الناخب الوطني ما يقتلش الماتش. لو نتذكروا المقابله بوركينا فاسو في المقابله الاولى، لو نسجل في الشوط الاول نظن انه بن سبايني كان هذو امور تغير لك المقابله. اليوم حتى في مباراه العوده في بوركينا في البوليده، اليوم في المغرب وفي البوليده اليوم اون سو كومبليك لاطاش. ولا ثاني كاين قراءه واحده اخرى هي انه الفرق كاع راهي البريبار ان بلان كما قال لك، يحطوا ان اوتوكار من اللور بيس في لي بوت وسيي اضرب تيريد كود رجل يا توجور كيك شوز. هذا هو التحليل اللي غومبلاسي الجزئيات ماشي البوس كان البوس في الاخر مليح. مي كي تشوف بوس سي اون ايماج بور ريغولي، مي كي تشوف لو نومبر دوكازيون نوف تير كادري يا شاك فوا كاين رجل كورنر غارديان تدخل. شفنا من غارديان كي خرج من لا سيرفاس جات له يبكي خلاص المقابله درجه مقابله بدا يبكي. دونك اليوم نظن انه سامي ليكيب سو بريسيون سا لي زوبليج ا رياجير اي ا بيان رياجير، والناخب الوطني صحح واش ما مشالوش. سي فغي والله غير يزيد ذكرت حاجه باش نضحك. في الحصه الماضيه كان معنا رضا ماتام زهير جلول وتكلموا على انه اعضاء الجمعيه العامه تاع الفافا. كان معنا كذلك الاعلامي القدير جمال راشدي ما نتكلمش بزاف، تكلم بزاف ندوا بانه اعضاء الجمعيه العامه راحوا للكاميرون مع الفاف وما راحوش لي تكنيسيان وكلش. مزيان ما رحتوش الشيخ. وعلاش؟ لانه الاعضاء اليوم ما دخلوش الملعب، ما جابوا تكيات ولا ما دخلوش. هذه معلومه ما دخلوش الاعضاء. كانت مغوتي ومعمر وكلش عندهم فاكسان ما دخلوش الى الملعب. لا ما جاوش شهاده المنتخب ماشي قضيه فاكسان ولا فوالا سكوب هذا قناه البلاد للاسف.
والله لا اريد التعمق في مثل هكذا قضايا، لانه راح نفسد هذا على باريس وطيارات هذا البلاطو الرائع. جلال ما يطلق والو. ما يطلق. محمد اسمح لي محمد، كان حاجه اخرى حبيت مع نهايه الحصه مع نهايه الحصه محمد، شنو القراءه تاعك للمباراه القادمه ضد غينيا الاستوائيه؟ طبعا بعد ما المنتخب الوطني ضيع نقطتين اليوم ان صح التعبير في مباراه اللي شفناها اليوم والتي انتهت بالتعادل سلبي ضد سيراليون. شوف، قبل ما نروحوا لغينيا الاستوائيه، فقط انا حبيت نسال رزقي وزهير. المنتخب الوطني اليوم في مباراه اليوم وفي مباريات عده في الاسابيع وفي الاشهر الماضيه، عندنا الكرات الثابته. عندما يكون المنتخب ليس في يومه، عندما يمر بظروف صعبه او يلعب وسط ظروف معقده وصعبه، عاده الفرق الكبرى تعتمد على هذه الحلول، يعني هي لي كو دو بياريتي. احنا اليوم كانت عندنا كثير مثلا ركنيات، كانت عندنا مخالفات وكذا، ولكن لم نستطيع الاستغلال، رغم اننا نملك مثلا لاعب مثل سليماني يلعب مليح بالراس، نملك ايضا لاعب مثل بن سبعيني حتى هو يلعب مليح بالراس، حتى ماندي احيانا كذلك تكون عنده طلعات مهمه بالراس. انتم كتقنيين يعني بالنسبه لهذا الجانب وهذه النقطه، الكرات الثابته، كيف يتم العمل عليها لاستغلالها لما تكون انت دو ميور كما في مباراه مثل هذه؟ صحيح محمد، تفضل. صحيح واش قلت محمد، يعني في الكره الحديثه ضربات ثابته ولات عندها اهميه كبيره لفك العقده وفك حصار اللي يكون يعني اللي عشناه اليوم. خاصه اليوم كانوا عندنا حوالي 10 ركنيات ما استغليناش الكره الثابته. بطبيعه الحال نظن باللي في السابق شفنا باللي ما سجلنا كثير اهداف عن طريق كرات ثابته، ولكن اليوم ما استغليناهم صراحه، ما استغليناهم لا هجوميا ولا دفاعيا، باسكو ميم دفاعيا صحيح شفنا باللي عندنا اشكال كبير من الناحيه الدفاعيه. مام في كاس العرب الماضيه شفنا تلقينا اهداف عن طريق كرات ثابته ضد المغرب. نظن باللي ان شاء الله الطاقم الفني يتفضل لهذه النقطه اللي الان راهي تلعب كطريقه او عن طريق، خاصه كي تلعب ضد فرق اللي يتكتلوا اكثر في الدفاع، من يعني الصفات اللي تقدر يعني تفك هذاك الحصار هذاك، هو ضربات ثابته او تصويب من البعيد، من يعني تقنيات اللي تخليك تصيب حلول مع ضد فرق كيما هذا. هنا تدرك المستوى. زيد رزق رمان لما يقول تصويب من البعيد ما يقولش القذف من البعيد. تصويب من البعيد لانه هذا المصطلح لا يدخل في كرة القدم وتوظيفه خطأ في اللغة العربية. لا شوف زيد، حبيت برك نضيف اضافه هو التسديد صحيح. حبيت برك نزيد اضافه. احنا قلتها في القبل ونزيد ناكدها اليوم. عندما تكون الحراره وتكون الرطوبه ويكون التعب الذهني وتكون التعب يكون نقص التركيز، هذا هو اللاعبين ياخذوا قرارات مش تكون صائبه، هذا اول شيء. شيء ثاني، الحلول، ما بين الحلول اللي عطيتها سي وضحي هو الكرات الثابته. انا نزيد لك شيء ثالث، هو تكلم على التسديد من بعيد، وكاين الاكسبلوا انديفيدوال، ستادير وين شفناها في نهائيات كاس العرب، وين شفنا عندما ما يكونش عندنا كل حلول، كاين بالليلي او ابراهيمي او اي واحد عنده المراوغات المهاريه هذيك، وين يقدر يجيب ضربات جزاء، يقدر يجيب امورات اخرى. هذه حل من الحلول اللازمه. اليوم انا قلت لك انا وحتى اللاعبين اليوم اكدوها في الندوه الصحفيه ان المباراه كانت صعبه جدا، وكانت الارضيه ما سمحت لهمش باش يفرضوا كما نقول نمط اللعب تاعهم، وكذلك باش يصيبوا الحلول هذيك اللازمه، لان شفنا في الهجوم كانت عشوائيه في محمد. غينيا الاستوائيه، غينيا الاستوائيه من فضلك بالنسبه للنقطه هذه فقط يزيد. تفضل. بالنسبه للحلول الفرديه التي تعتمد على المراوغات وتعتمد على الجانب الفني، زهير لما يكون عندك لاعب يلعب في درجه حراره 32 درجه وتكون الرطوبه واصله ل 80% وهو
يعني بدنيا، يعني هذه الامور تتطلب ايضا لا فريشور اوسي فيزيك، يعني لما تكونش كاينه لا فريشور راهي ما تكونش كاينه هذاك ليكسبلوا انديفيدويل. سي سا سي ان ريال بروبليم. حتى هو هذا زهير لا محمد زهير نظن باللي ليكسبلو انديفيدويل يتطلب لو كودران هذاك لازم له ان فريشور فيزيك. واش يقول لو كودران ولا ليكسبلو انديفيدويل يندار غير في لافان دو ماتش، يقدر يندار في اي وقت. وي في 2019 سابليكو فرونت رياض محرز. مشينا في الوقت. ماذا بيا تفضل جلال حتى نمر الى ربما المباراه القادمه ونختم البرنامج اليوم. انا قبل ما يعني ما نمر حاجه اخرى حبيت ننوه نتكلم على الكفاءه الجزائريه، ومحمد الضاحي يسمع فيها انه كاين 28 لاعب اليوم في المنتخب الوطني في الليست. كي نهضروا رابور كاليتي بري تاع التقنيين الجزائريين والكفاءه الجزائريه، راهو هنا معنا انسان هو السيد رزق رمان اللي عنده لاعب هو اللي كونه، هو اللي دار الانتقاء تاعو اللاعب توغاي. في كاس العربيه كانوا عنده لاعبين توغاي وبوتمان، مانيش غلط شيخ. يعني لما نتكلموا على الكفاءه الجزائريه، هو الانسان هنا معنا اللي كون لاعبين اللي مد لاباط مد حاجه للجزائر، وفر لاعب اللي بالك عشريه كامله نلقاوه في المنتخب الوطني ولا على العكس شيخ. مازال نقول لك مواهب الجزائر ما تخلاش موجوده صراحه. على غرار نعطيك بك لاعبين موجودين في اكاديميه الفاف في سيدي بالعباس، نقلوا مؤخرا الى اسبانيا كذا مواهب كثيره، وكذلك الخميس مليان لاعب عمر. صراحه تشوف المواهب موجوده، ولكن لازم لهم تأطير. يكذب عليك، لازم تأطير وامكانيات والصبر عليهم، باسكو التكوين ما تحصدش اليوم وتصيب غدوه. لازم لك وقت ولازم لك كذلك امكانيات توفرها وتصبر على علمتنا في الاعلام ضروره احترام الوقت. السؤال فيما يخص غينيا الاستوائيه انتهى وقته للاسف. 35 مباراه دون هزيمه اليوم. مباراة غينيا الاستوائية 36 ان شاء الله. هذا نرجعوا لغينيا الاستوائية. الكود ما دخل على كل حال. مباراة غينيا تبقى طبعا ليكسبو انديفيدوال هذا هو. انا اكزاكتومون. شفنا المراوغة الرائعة تاع محمد والضاحي. نراوغ واحدة أخرى أنا. يلا نراوغ شيخ معليش. تفضل. أنا منذ أيام سمعت التصريح تاع السيد الشيخ ربح سعدان اللي قال أنه كانت مؤامرة في 2010. وانا الحجه تاعو ما قنعتنيش. غيرت فندق، راحوا الاوتيل، راحوا لمدينه اخرى في الطياره يوم من بعد. هل حقيقه كانت مؤامره في 2010 سيد زهير جلول؟ هذوك ولا حضر الماء يبطل تيمم، ولا قال سعد المؤامره ما بقاتش. انا ما نقدرش نخالف ربح سعدان. انا لما نسمع كاين دو تريك اللي قالهم الشيخ سعدان، سي كي زافي راتي جو اون جورني دونترينمون ديكالا الفواياج سير لوبيتو شونجمون دوتيل والشونجمون دوتيل، والوتيل هذاك لحقنا له. يعني احنا كصحفيين حرنا كيفاش الفريق الوطني بات فيه. باسكو الوتيل هذاك كان تاع الصحفيين السينغاليين، ما كانش تاع صح. هل يبرر نتيجه 4-0 شيخ؟ انا ما هذاك سي ديبا، هذاك سي هذا نوتخ ديبا. هذا ما يعطونوش دريب. خبطوا فيه حيط شيخ. لا ولاد الجزء الرابع فهموا ما كانش مشكل. تفضل حتى نربط الاتصال بمحمد جمال حكم محمد حمودي عفوا الحكم الدولي السابق. تفضل جمال حمودي. فقط برك هذه حتى اللي نجدت زهير في هذا الوضع المحرج ان رفع السريه عن الاسرار والوثائق راه يتطلب 25 سنه، ومن 2010 ل 2022 راه عندك غير 12 سنه، مازال 16 عام واحد اخرى بعد نرفع السريه، وحتى عن مغامرات جنوب افريقيا في كاس العالم. صحيح. جمال حمودي الحكم الدولي السابق شرف الرايه الوطنيه في مختلف المحافل العالميه طبعا، وابرزها كاس العالم 2014 بالبرازيل والتي توج بها منتخب او الماكينه الالمانيه. مرحبا بك في حصة بلاد سبور كان 2021 وقناة البلاد. مرحبا بك سيدي. سيد حمودي هل أنت في الاستماع؟ بطاقة صفراء سيد حمودي. راح نعاود نربط الاتصال بك بعد قليل. لم ينتهي البرنامج. محمد والضاحي ما على باليش الا راك ربما مازال معنا محمد والضاحي. اعطينا الوصفة قبل ما نختم. راني هنا. اعطينا الوصفة محمد، اعطينا الوصفة. زملاء يقولوا له غير زيدي صغار. الوصف شكون انا؟ لا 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 خلاص احنا خلاص احنا تقريبا نسلموا المشعل
النزيم والشبيبه اللي كما النزيم. انا الظهير خلاص اكل علينا الدار. مستحيل تبقى مفخره كاعلام. شوف حمودي معنا، محمد سامحني، حمودي معنا مباشره من فرنسا. جمال حمودي مرحبا بك. مرحبا بك ومرحبا اهلا وسهلا بكل الحضور. سعداء جدا بالتواصل معك. سوف لن نطيل عليك طبعا، نريد فقط تحليل فيما يخص التحكيم في مباراة اليوم، وتحكيم او تحليل خاص بالدورة خاصة من الجانب التحكيمي. لا، التحكيم اليوم في مقابلة الجزائر مع سيراليون كان تحكيم جيد، ما كانش هناك أخطاء تحكيمية مؤثرة على نتيجة المباراة، ما عدا كانت هناك لقطة واحدة وهي في الدقيقة 37 أين كانت مخالفة ليوسف بلايلي، والحكم لم يشهر بطاقة صفراء للاعب رقم 2 من السيراليون. فيما يخص كذلك ركلة الجزاء اللي ما لم تمنح للجزاء، وما قلنا بانها لم تكن هناك ضربه الجزاء، لان علاه لم يكن هناك تكبير للجسم من طرف المدافع، كانت اليد في الوضع الطبيعي، لم تكن هناك ضربه الجزاء. في الثانيه كذلك لم تكن هناك ضربه الجزاء. اظن بان الحكم كان موفق في اداره المباراه وكان تحكيم جيد. اما فيما يخص التحكيم على العموم منذ بدايه الدوره حتى المباراه السادسه اليوم، فنقول بانه لحد الساعه التحكيم جيد. تقنيه الفار تقريبا استعمالها كان نجح 70% الى 75%. مازال مقابله صعبه في الجوله الثانيه والثالثه، وهنا راح تكون هناك حالات تحكيميه اللي راح تاهل عده منتخبات لهذا. نقولوا بان ننتظروا حتى الجوله الثانيه والثالثه باش نحكموا على مردود التحكيم بصفه عامه. ان شاء الله. كلمه فقط في مردود الحكم غربال والثلاثي الجزائري في المباراه الافتتاحيه التي جمعت منتخب الكاميرون ضد منتخب بوركينا فاسو. اولا الكل يعلم بان هذا اول شيء لازم نفتخروا كجزائريين بان طاقم تحكيم جزائري ادار مباراه افتتاحيه في كاس افريقيا. صح. ثاني شيء كذلك هذا من بين الحكام اللي راهم ان شاء الله باذن الله رايحين يكونوا حاضرين في كاس العالم 2022 بقطر، والشهر المقبل ان شاء الله في شهر فيفري راح يكون كذلك حاضر في كاس العالم للانديه في الامارات. ادار المباراه بامتياز. كانت هناك حالات تحكيميه في الدقيقه 37 بضرب الجزاء لصالح الكاميرون بعد تدخل الفار، لان علاش؟ رغم القرب من اللقطه ولكن ما كانش عندها فتح زاويه الرؤيه، ما كانش عندها زاويه رؤيه جيده، ولكن لهذا الفار جيد في هذه الحالات لتصحيح الخطا الحكم. وهنا بعد تاكيد من طرف الفار اعلن غربال بدون تردد عن ضربه الجزاء لصالح الكاميرون. اما فيما يخص ركله الجزاء الثانيه اللي كانت كذلك للكاميرون فنظن كان متمركز جيدا، كانت عنده زاويه الرؤيه جيده. ونقول بان كانت كذلك شفنا غربال شخصيه ما شاء الله، كانت عندها شخصيه جيده، كانت عندها كذلك لياقه بدنيه عاليه، كان عندها تواصل مع اللاعبين، كانت عندها كذلك لغه الجسم. انا نقول غربال من الحكام التحكيم الحديث اللي يحبهم الاتحاد الدولي على ولجنه التحكيم على مستوى الاتحاد الدولي. شكرا جزيلا. نقول بان ان شاء الله باذن الله في المستقبل نشوفوه في مقابلات احسن من هذا. شكرا جزيلا لك سيد جمال حمودي على تواصلك معنا. تبقى مفخره تاع الجزائر في الجانب التحكيمي. نشكرك طبعا، نشكر سيد نور الدين القريشي اللي تواصل معنا كذلك اليوم بعد المباراه، ونشكر شكر خاص للاعلامي القدير محمد الوضاحي. يعطيك الصحه محمد، نلتقي بك في مباراه القادمه للمنتخب الوطني اذا تسعفنا. ان شاء الله ان شاء الله. بكل فرح بكل سرور وبكل فرح. سعدت جدا بتواجد هذه المجموعه الطيبه في هذا الاستوديو، وساكون تحت امركم في اي وقت. فقط اشير الى تحيه خاصه الى السيد حمودي، تعبير ممتاز، لغه عربيه رائعه. صح. واضافه الى مشواره المتالق والممتاز، تحيه خاصه لهذا الرجل، واتمنى فقط ان نستفيد منه على هذا المستوى في عالم الكره الجزائريه ان شاء الله. تحيه خاصه لك مني ومن الطاقم الذي رافقني ومن قناه البلاد. نلتقي في اعداد قادمه ان شاء الله. محلل القناه سيد زهير جلول، شكرا على كل ما قدمت اليوم في برنامج اليوم. كان يوم مفتوح قبل بعد وبدايه من سهره الساعه 9 ليلا. كنت حاضر معنا في 3 حصص.
شكرا جزيلا لك. والله حتى انا بودي نشكرك لان قمت بعمل كبير، راك تتعب كثير انت وسي جلال، ونشكر الضيوف تاعنا الكرام. ونشكر تعبي انا وجلال وجميع الزملاء الصحفيين طبعا رئيس تحرير السيد وليد مرجاوي. سيد رزقي رمان، سي توجور ان بليزير، بارك الله فيك. البليزير بارطاجي كما يقولوا. وي صافي بيان لونطون. على كل حال مبدا نشكركم على هذه الاستضافه، ادينا الحق وقت مليح معكم، وان شاء الله كنا فدنا الجمهور الكريم. بالتاكيد وكما يقولوا ني توجور ا ديسبوزيسيون دو فوتبول الجيريان. اي فوالا، نتمنى لك التوفيق في المهام تاعك التكوينيه الخاصه بالاتحاديه الجزائريه لكره القدم، ولما لا مدارس اخرى كما شفنا سابقا. ما رديت لكمش لي 2 مينوت، سقسينا علاش ما رديت لكمش لي 2 مينوت باش تعاود تولي اونكور فوق قبل ما تروح الكاميرون باش نرد لك لي 2 مينوت. سيدنا زين بالصول، بارك الله. ما كاش مشكل، فيك بركه، بتشرف والله. سي با مال، سي با مال، عجبتني هذه. انا كنت متعود على اون سيونس بار جور، اليوم درت بي كوتيديان، تري كوتيديان، نزابيت وحده تري كوتيديان. بون هذيك لا سيونس دو ريكيبيراسيون ما حسبناهاش. شكرا لك الدعوه، جيسبر كو جاست كما يقول لك ملاح ليميسيون. نعاود ناخذ لك دقيقه مع دوك 2 دقائق في حكينا على الصحفيين. ربما ما نسينا التدخل تاع رئيس الاتحاد الكاميروني سامويل ايتو، اللي انا جو تروف سايتي كما يقول لك لو بلو équilibré le plus correct، باسكو الاخرين كل واحد كما يقول لك يرقلي في حساباته. ايتو جا محشم ما والو، الى دوموندي دي زيكسكوز للصحفيين الجزائريين وكبر بهم، صح هذه نرجعوها له. وهو القاطره الجديده للرؤساء الاتحاديات الافريقيه اللي لازم نتبعوهم احنا كجزائريين وما نتبعوش الجهه الاخرى، باسكو راهي تلعب كونتر علينا. هذا ميساج. يعطيك الصحه، لازم تحيه كبيره لك والاخ ديالك هواري والوالد الحيوه. شكرا. بالمناسبه جوستومون يعطيك الصحه، نلتقي في اعداد قادمه. جلال يعيش، ميرسي بوكو. شكرا جميع الزملاء على راسهم كما قلت قبل قليل رئيس التحرير وليد مرجاوي، والقسم التقني اللي صار اليوم في يوم مفتوح على راسهم المخرج اسامه. نشكروا الجميع، وفي الاخير برك ما نساوش نعزيو عائله اللاعب الافلان جبهه التحرير الوطني كروم ربي يرحمه، وعائله كذلك النادر بالعياط المدير العام السابق في وزاره الشباب والرياضه، انسان طيب ربي يرحمه كذلك. وكذلك لاعب المولوديه نبي سعدو اللي فقد الجده تاعو، نعزيو العائله تاعو الله يرحمه برحمه الله. باش ما نساوهمش هذوما. نشكر جميع التقنيين كل واحد باسمه، وجميع الصحفيين كل واحد باسمه. ديروا لي مشاكل بعد الحصه على كل حال. نلتقي غدا اذا اراد الله على كل حال. واجتمعنا كما يقولوا الشيخ، هكذا شيخ، إذا أراد الله واجتمعنا إن شاء الله خير. بارك الله فيك. نلتقي في أعداد قادمة. يبقوا فيها لقناة البلاد تقدم مجهودات كبيرة من أجل ربما إشباع رغبات المشاهدين. مع السلامة.